وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي الذي لا يموت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، للقوة مظاهر عدة في حياة المسلم، منها قوة الإيمان وقوة الأخذ به وقوة الاعتقاد الصحيح والمنهج السليم وقوة الثبات على الدين والتمسك بالحق وقوة البصيرة الناشئة عن العلم النافع وقوة العبادة والطاعة واستباق الخيرات وقوة الصبر على الأقدار المؤلمة والمصائب واحتمال المشاق في ذات الله وقوة العزيمة والإرادة وقوة الامتناع عن الشهوات وكبح رماح النفس وقوة الرأي ووضع الأمور مواضعها وقوة أداء المهمات وحفظ ما يشرع في رمضان من الصيام وقراءة القرآن ليحصل التأهب لتلقي رمضان وترتاض النفوس بذلك على طاعة الرحمن. هذا وصلوا وسلموا رحمه الله على سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين كما أمركم بذلك رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك والمرابطين على الثغور وحماة الحدود، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسعا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في الأوطان والدور وأصلح الأئمة وولاة الأمور. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال يا حي يا قيوم. اللهم وفقه وولي عهده لهداك وتقواك. اللهم إنا نسألك النصر والعزة والتمكين لإخواننا المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم وثبتهم واربط على قلوبهم. اللهم ارحم ضعفهم واجبر كسرهم وفرج همهم ونفس كربهم. اللهم اشف مرضاهم وعاف مبتلاهم واحقن دماءهم وارحم موتاهم. اللهم استر عوراتهم وآمن روعاتهم وكلهم ولا تكن عليهم، وانصرهم على من بغى عليهم، وانتقم من عدوك وعدوهم، واشدد وطأتك عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك. اللهم ما رزقتنا مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب. اللهم ما زويت عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.